من بلد يعتمد على الصيد وبيع اللؤلؤ إلى مركز عالمي مهم، طفرة مالية رهيبة ومشاريع تنموية لم تتوقف. سنوات قصيرة غيرت وجه البلاد من البساطة إلى التنمية والتطور. اقتصاد الإمارات، معجزة الشرق الأوسط المستمرة. منذ سنوات ليست بالقليلة تعد الإمارات من بين أغنى الدول العربية، فدخل الفرد فيها مرتفع عن البقية، إذ قدر عام 2020 بأكثر من 70,000 دولار سنويا للفرد، بالإضافة لوسائل الرفاهية التي تقدمها الدولة لمواطنيها، ناهيك عن تحولها لمركز مالي عالمي مهم، حتى أن الجيل الحالي يعتقد أن الإمارات منذ وجودها كانت على ما هي عليه اليوم، إلا أن ذلك النجاح والإنجاز سبقته سنوات طويلة من العمل، بدأت بقيادة البلد ثم المواطنين، وانعكست سريعا على بنية البلد بالكامل وحياة المواطنين وأسس عملهم. ولذلك دعونا نعود بالتاريخ قليلا للوراء. هنا نكون قد وصلنا للعام 1968، حينها سعى الشيخ زايد آل نهيان لتوحيد مدن ساحلية متواضعة بهدف خلق اتحاد قوي وإعلانها دولة واحدة. خلال الفترة الزمنية ذاتها كان النفط ينبثق من أراضي الخليج ليعلن معه التغيير الذي سيحصل فيها، فذات المناطق اعتمدت على مدار مئات الأعوام على زراعة الواحات والصيد وتجارة التمور واللؤلؤ، وكانت بحاجة لأمرين لا غير: طفرة بنوع معين ليغير الواقع، وقيادة قادرة على السير بخطة ثابتة، وهما الأمران اللذان حصلت عليهما الإمارات في وقت واحد. في 2 ديسمبر عام 1971 أعلن الشيخ زايد تأسيس دولة الإمارات العربية المتحدة، والتي ضمت 6 إمارات، ومن ثم التحقت بهم إمارة رأس الخيمة لتكون السابعة. اتحاد ولد بعدما عانت المنطقة كثيرا من الانتداب البريطاني، وعليه الكثير من العمل للنهوض بالبلاد. سباق مع الزمن كان على الإمارات الفوز فيه، وهو ما نجحت بفعله تماما. منذ اليوم الأول للاستقلال وضعت الإمارات خطة متقنة لنهضة الاقتصاد، لم تعتمد على مواردها فقط، بل غيرت كل شيء. فمنذ اليوم الأول أعلن الشيخ زايد أن أولوية الدولة هي التعليم، بحيث تتمكن البلاد من النهوض بأبنائها دون الحاجة لأحد. ومنذ ذلك الوقت جذبت الإمارات إليها الكثير من المدرسين والخبراء، ثم بدأت بعملية إنشاء البنى التحتية، بحيث تكون قادرة على تحمل التطور الذي يحمله قادم السنين، وهو ما تم فعلا. تجد اليوم مدن الإمارات مخططة على أفضل طراز، ويعتقد البعض أنها حديثة الشكل، لكنها في الحقيقة نفذت منذ سنوات طويلة، حينها لم يكن يعرف العالم ناطحات السحاب ولا حتى الشوارع الضخمة. تنمية اجتماعية وتعليمية أرادها الشيخ زايد لتكون رديفة للتنمية الاقتصادية وحجر أساس لسنوات طويلة قادمة تحمل الكثير للإمارات والإماراتيين. لم ينكر الإماراتيون يوما أن النفط حقق طفرة هائلة للبلد، مثلها مثل بقية دول الخليج والمنطقة، فهي الدولة التي تمتلك ما يقارب 100 مليار برميل نفط احتياطي، ناهيك عن إنتاجها السنوي الذي يتخطى 2 مليار برميل. وهنا نحن لا نريد أن نروي لك أرقاما فقط، فالإمارات لم تعتمد باقتصادها على النفط فقط. بحث القادة عن ميزة جديدة في البلد ليجدوا أنها تمتلك واجهة بحرية مميزة وموقعا استراتيجيا للغاية،
وبالتحديد بالقرب من الخليج العربي الذي يقابل إيران، فتم حينها بناء أحد أكبر الموانئ في المنطقة ليكون ميناء جبل علي الذي افتتح عام 1979، وبات محطة بارزة لسفن النقل التجاري لموقعه المميز، ومن ثم ضم المنطقة الحرة التي باتت تخرج منها البضائع الإماراتية للعالم، وتحولت لمحطة للتبادل التجاري في العالم كله وليس الإمارات فقط. تلا تأسيس ذلك الميناء البارز إنشاء عدد من المدن الصناعية في مختلف المناطق نجحت بتوفير كميات كبيرة من المنتجات وتوزيعها، ما عاد بالكثير من الفوائد على الاقتصاد الإماراتي. ومع كل هذا العمل، وبينما كانت أشعة الشمس الحارقة تضرب بلادا يصفها البعض بالصحراء، كانت الإمارات تعمل منذ سبعينيات القرن الماضي على إيجاد طرق للزراعة وتحقيق الاكتفاء الذاتي عبر إصلاح التربة وإيجاد طرق مناسبة لزراعة الصحراء حرفياً. ففي المنطقة التي يعم فيها الطقس الحار، نجحت الإمارات بأن تسقط الأمطار فيها لتحولها إلى أراضٍ صالحة للزراعة أو حتى تعديل الطقس العام للبلاد، وذلك باستخدام الأمطار الصناعية التي قلبت موازين الحياة في البلد. اليوم تعتبر الإمارات من بين أكثر الدول ازدهاراً في الاقتصاد ومقصداً للكثير من الأعمال. ففي عام 2018 بلغ الناتج القومي لها 414 مليار دولار، وفي 2020 الذي شهد انتكاسة اقتصادية عالمية حققت الإمارات 100 مليار دولار في الربع الأول فقط من العام، كل ذلك بفضل التأسيس الصحيح للدولة والاقتصاد، كما تعتبر اليوم من أكثر الدول تقدماً بالمجال التقني، وهو المستقبل الذي سيذهب بالإمارات بعيداً. بينما تضع الدول خططاً اقتصادية لرفع الدخل العام، جاءت خطة الإمارات لعام 2021 مختلفة تماماً عن المألوف، فهي تسعى اليوم للدخول فيما يسمى الاقتصاد الرقمي المبني على التجارة الإلكترونية والذكاء الصناعي، بالإضافة للحوسبة السحابية والتقنيات الرقمية عموماً، وهي الأشياء التي يدمنها العالم حالياً، وتعيش طفرة أشبه بطفرة اكتشاف النفط قبل عشرات السنوات، مما يجعل الإمارات مركزاً هاماً لتلك الأعمال بعد نجاح خطة الاقتصاد الرقمي، ويعود للاقتصاد عموماً بفوائد كبيرة تغنيه عن ثروته البترولية وتحولها لشريك بسيط فيه، على الرغم من أنها اليوم تمثل ما يقارب 30% فقط من الاقتصاد عموماً. وكل هذا يدعمه احتياطات مالية قوية لخزينة الدولة، مع صناديق سيادية قادرة على تحريك المال العام، وبيئة اقتصادية واعدة في البلاد تنبئ بمستقبل كبير للإمارات، مع استثمارات أجنبية كبيرة وأصول وموجودات للاقتصاد تدعمه أكثر وأكثر. وبينما تهدم دول اقتصادها وتدمر بنيتها التحتية، ترفع الإمارات ناطحات السحاب وتشيد مشاريعاً ضخمة لتكون من ضمن الدول المتقدمة في العالم.